السلام عليكم، تحية طيبة لجميع متتبعي قناة الناي المغرد الأورنيثولوجي. تبارك الله عليكم، نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وكيف عودناكم دائما كنشاركوا معكم الولاعة ديالنا والطويرات ديالنا، الحمد لله. كيف كتلاحظوا هما بصحة جيدة ما شاء الله، غاية في الروعة وغاية في في تمام الريش. الحمد لله دابا كيساليو الفترة ديال البداله اللي هي غيار الريش. الحمد لله كتشوفوا الالوان ديالهم زاهيه، صحتهم بصحه وسلامه الحمد لله. واحد الحاجه اللي كنلاحظوا هنا هي اللي بغينا نهضروا لكم عليها، هي هاد الخيوط اللي كنشوفوا هنا مدليه من هاد من الاعلى الى اسفل. شنو هو السبب ديالها؟ علاش دايرينها اليوم؟ كيف كيعلم الجميع ملي كيكونوا الطيور ما شاء الله هكا يعني جماعات كيكونوا مطلقين في المسرح، بالخصوص اذا كان المسرح كبير والطيور يعني شويه ديال كيكون فيها الحماس، كيكون فيها الفضول، كيكونوا يعني فيهم شويه ديال التبرزيط، كيكونوا باسلين، كيديروا لي بيتيز كيف كنقولوا. كيكونوا بعض المرات شي كيبقى ينتف، كيمشي للاخ ديالو كيبقى ينتف ليه الريش من الديل ديالو، ولا بعض المرات من الظهر ديالو، ولا يعني باش نحيدوا حنا اليوم هاد البساله ونعطيوهم شي حاجه اخرى اللي غادي يتلهاو فيها، كنعلقوا لهم هاد الخيوط هادو. هما ما شاء الله كيف كنلاحظوا كيبقاو يمشيو لديك الخيوط، كيبقاو ينتفوا فيهم. شي كنلاحظوا كيمشيو ليهم يبقاو يلعبوا بهم. يعني المره الاولى اللي درتها ليهم راه ما جلسوش، يعني كاع بقاو كيمشيو ليهم وينتفوهم، كيتعلقوا نيت فيهم بحال هكا، كيوقفوا. كنلاحظوا هاد الطائر هذا كيتعلموا انهم يوقفوا بديك الطريقه، يعني بحال هكا راه كتقوي لهم حتى الارجل ديالهم والعضلات ديال الجسم ديال الطائر، كتكون يعني تبارك الله صحيحه. وهما خيوط طبيعيه كيف كنعرفوا، هادو هما الخيوط ديال الخيش، او كيقول لهم الشمرتل. هما هادو الخيوط يعني هما طبيعيين، خيوط من مسائل طبيعيه، ما كنخافوش على الطيور منهم. وهما ما كيشدوا ليهمش في الاظافر ديالهم ولا في الارجل ديالهم. هادو خيوط جيده لهاد المساله هادي، هما اللي كندير لهم في التعشيش. يعني الطيور كيف كنلاحظوا كيلعبوا فيها، كيمشيو يبقاو يجروا الخيوط يلعبوا، كيكون الطائر ما مساليش عاد يمشي يلعب في التيل الاخ ديالو ولا في الريش ديالو، يعني كيكونوا الحمد لله بصحه وجيده الحمد لله. يعني هادشي اللي كاين، وبغينا نشاركوا معكم هاد الخويطات بحال هكا، ولا هاد المعلومه هادي. كاين الاخوان اللي كيسول كيقول لك ودي عندي الطيور كيبقاو واحد كيمشي ينتف واحد، يعني شنو هو السبب واش ندير لهم؟ حنا كندير لهم هاد المساله بحال هكا. كتلاحظوا هاد الخيوط هكا، نقربوا لكم تشوفوا هاد الخيط هكا، هو هابط من الاعلى هكا، نهبطوا حتى لهنايا وكنطلقوه من هنا. هنا كنبرموه باش ما هذا، وحتى لهنا وكنطلقوه كيبقاو يلعبوا به. كيف كتلاحظوا يعني حتى الطيور ما شاء الله يعني كتلعبوا. مازال في البدايه ديالها، يعني قريبه دابا كتسالي ما شاء الله اساس الريش كامل، ودابا ما شاء الله راه كتفيني الرويشات ديالها. الطيور ما شاء الله بصحه جيده جيده جدا، اللهم بارك. وهاد الطيور هما سلالة المالينوا ووتر سلاغر. هادو هما سلالة المالينوا ووتر سلاغر. ما شاء الله اللهم بارك. نتمنى لكم ان شاء الله التوفيق، وتبارك الله على الجميع، وتحية لكم تبارك الله عليكم. وكيف دائما ما تنساوش المشاركة، الإخوان اللي ما مشاركينش في هذه القناة يشجعونا. المشاركة ديالكم معنا في القناة يعني راه تشجيع لنا باش ديما نلوحو لكم إن شاء الله الجديد، والاستفادة تكون يعني استفادة عامة. شكرا بزاف. والإخوان اللي ديجا مشاركين في هذه القناة يديروا لنا جيم إلا عجبوهم هذه الفيديوهات، إلا عندهم شي تساؤل، اللي عنده شي استفسار، اللي عنده شي مواضيع جديدة يبغينا نتحدثوا عليها، مرحبا وألف مرحبا، حنا راه للإشارة. ونتمنى لكم ان شاء الله التوفيق جميعا، الله يسخر لكم في طويراتكم، يسخر لكم في ولعتكم، تبارك الله عليكم. تحية للجميع.